السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي الحلوين أهلا وسهلا بكم في درس جديد بعنوان نشيد وطني للشاعر حسين أحمد اسماعيل يلا بينا أصدقائي نشوف شاعرنا الجميل هيقول لنا إيه سنتعلم حب الوطن التضحية في سبيل الوطن مفردات جديدة إلقاء النشيد معبرا عن معنى وطني وطني أرض الحب قول وراي وطني وطني أرض الحب وطن الفن وطن الكتب وطني وطني وطن الشمس قول وراي وطني وطني وطن الشمس وطني الأجمل فوق الأرض وطني الأجمل فوق الأرض والمستقبل مثل الرودي والمستقبل مثل الرودي وطني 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 وطن الشمس أحسنتم يا أصدقائي تعالوا بينا بقى نشرح النشيد ونفهم إيه اللي مكتوب في النشيد يقول الشاعر وطني وطني أرض الحب طبعا وطني وطني الشاعر بيقول معنى وطني اللي هي بلدي أرض الحب يعني أرض فيها الحب والخير وطن الفن وطن الكتب يعني وطن الفنون والثقافات المختلفة ووطن الكتب الكتب اللي هي العلم والثقافة وطني وطني وطن الشمس يعني بلدي بلدي بلد الحضارة وبلد التقدم وطن الأجمل فوق الأرض طبعا لازم يكون بلدنا أجمل وطن في الدنيا وأجمل بلد في الدنيا لأن إحنا البلد دي إحنا اللي تعبنا فيها وكبرنا فيها وتربينا فيها وتعلمنا فيها وتعالجنا فيها فمنقول إيه وطني الأجمل فوق الأرض والمستقبل مثل الرودي المستقبل مشرق وجميل والمستقبل مثل الرودي الرودي يعني الجنة يعني حتة كده زي الجنة كده حتة من الجنة الرودي اللي هي البستان أو الظهور الجميلة والمستقبل مثل الرودي يعني مثل الجنة أو مثل البستان الجميلة وطني وطني وطن الشمس بلدي برضو يقول بلدي بلدي بلد الحضارة شعبي أسد ضد الظلم هنا فيه تشبيه يقصده الشاعر شعبي أسد شبه الشعب اللي هو الناس اللي موجودة اللي بتعيش في البلد شعبي أسد يعني أكنه أسد ملك الغابة أسد بيقف ضد الظلم بيبقى شجاع بيهجم على أي حد يظلم في البلد أو يحتل البلد شعبي أسد ضد الظلم يعني دايما بيصور ضد الظلم وفراشات وقت السلم وفراشات وقت السلم برضو شبه الشعب بالفراشة شفتوا قوة الشعب شوية يقول شعبي أسد ضد الظلم يعني بيبقى وحش كبير أسد بيهجم على الظلم ويفترسه وفراشات وقت السلم يعني بيبقوا جمال أوي في وقت السلم يعني شبههم بالفراشات الجميلة اللي بتتنقل ما بين البساتين تبقى جزء من الطبيعة وفراشات وقت السلم وطني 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 الشمس يعني وطني وطني أو بلدي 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 الحضارة معاني المفردات وطني الكتب المراد الرقة والإيه والمسالمة قال الشاعر وطني وطني أرض الحب وطن الفن وطن الكتب وطني وطني وطن الشمس هات جمع الوطن أوطان ومضاد الحب الكراهية والمراد بأرض الشمس يعني أرض الحضارة المراد بوطن الشمس أو أرض الشمس يعني إيه أرض الحضارة شكرا لكم أصدقاء الحلوين وبكده ينتهي درس النهاردة واستنوني الحلقة اللي جاية ودرس جديد ومعلومة جديدة ونفهم نتعلم ببساطة ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر